السلام عليكم. ça fait plaisir نكون في فريق مثل شبيبة القبائل اللي premier فريق اللي في l'Algérie. الحمد لله ليا الشرف كي نكون في الفريق مثل JSK، وان شاء الله نكون عند حسن ظن الانصار هذو والادارة ان شاء الله على ال confiance هذه اللي عطاوها لي ان شاء الله. والله مجموعة الحمد لله خشينا فيها من stage عين بنيان، كنا ملاح، عاونونا les anciens تاع العام اللي فات، دخلونا في ال groupe. الحمد لله ال groupe تاعنا مليح، ان شاء الله نريحو هكا ان شاء الله باه نحققوا l'objectif تاع الفريق. والله الفريق اللي كنت فيه باه نشكرهم، فريق القلب جمعية عين الليلة، ودرك فريق شباب القبائل. شباب القبائل مش معروفة في الجزائر برك، معروف في القارة بكل. فريق كما كي تقول grand فريق، صح grand club، ان شاء الله نعملوا باه نحققوا ان شاء الله. الفريق القاحات الدولي راح تعمل معاه، يعني هذا راح يزيد لك بالك فرصة ليك باش تدي الخبرة من عنده وراح تنافس ثاني ان شاء الله. صح فريق وطني الاخر، ça fait plaisir باه نكون مع صاحبي صالحي، وان شاء الله نهز من عنده l'expérience ونخدمو كيف كيف ونديرو ان شاء الله عام مليح ان شاء الله. ما يخفالكش العام اللي فات كان عسله وبورصيف تقريبا لعبوا كيف كيف، وان شاء الله. شفنا في بداية العام كنت يعطيك صعوبات في التأقلم خاصة الجانب البدني، ومن بعد مع الوقت نظن بلي يعني تحسنت مع العمل البدني. والحمد لله صح بديت كما انا كنت حابس ال championnat تاعنا حبس قبل، ودرك الحمد لله راني مع ال groupe ان شاء الله، راني نخدم ونحسن ان شاء الله. القسمي محمد السعيد، سكريزي وزو.